الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان وفضل زمان. كما فضل مكانا على مكان وانسانا على انسان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. وبعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم, الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان اقال النبي صلى الله عليه واله وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. یفقہ قولی میں در مجبور ہوں اے سید عالم میں در مجبور ہوں اے سید عالم دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو दीदार दिखाते नहीं आवाज सुना दो मैं सूरत यूसुफ को नहीं चाहने वाला मैं सूरत यूसुफ को नहीं चाहने वाला मैं कैस के मानंद नहीं आशिक लैला মাসকে মানন্দ নে আশকে লেশ কৌলা হওয়ানা মশকে কে মৌলা হ দানা ই জুমলা জাহা জস কি জল উজাল إِي جُمْلَ جَهَاجِسِكِ تَجَلِّيسٍ لا إِلَٰهَ إِلاَّ اللهُ، لا إِلَٰهَ إِلاَّ اللهُ